اخ يمه. اي دكتور، وديني منه راح يخلص. اي والله البونصات اهم شي. تمام، يلا يا patient. هلو هلو، مع السلامة. هلو هلو عزيزي، تفضل. دكتور، عندي قحة وسخونة، وحتى طعم الموز اختفى من حلقي. هلو هلو، القحة ناشفة؟ اي، ما اشوف. اي ادري، هذا مي ورد لو بلغم؟ لا، ما داعي، هذا دواء التهابات اصلي تركي، تاخذه 3 مرات باليوم. ما اريد تركي، انت شبيك مو عراقي؟ اي ما تشوف المقاطعة. هلو هلو عزيزي، المفروض من تفرش سنونك تسد المي. لك هو انا وين افرش اصلا؟ هو اكو واحد يفرش ويذب نعمة الله بالمغسلة؟ السلام عليكم حبي. هلو هلو. هلا حبي، الله لا يعطيك ولا يسلمك، قفاص. لك سويت عملية جراحية ولسه ما شايل شارب خزعل من وجهي. حبي، انت عندك مشاكل بهرمونات الشوارب، اخذ هاي الخلطة وتطيب، وبلاش عليها المرة حبي. عاش ابو قفيصة، انا قلت اكيد انت تحلها. هلو هلو عزيزي، انتو تردون حواراتكم مو هنا لطفا. همزين جيت ابو قفيصة، هذا يريد يبيع لي دواء تركي. اي وشنو يعني حبي؟ يا معود، مو قاطعين المي. حبي، انت مصدق بالسالفة كأنك؟ واذا قاطعت قابل يموتون جوع؟ بعدهم قوي حبي. لكم اني قرد وعندي كرامة اكثر من هواية بشر. اذا ما تشتري شيء اطلع منه. بمناظرك هاي كانها جدرين، والله فشلت تفليس، تطردني شنو؟ حبي، تركيش عليها، انت سد الحنفية من تفرج سنونك. لك والله اعطس عليكم هسه. اي فهمنا الترشيد مطلوب، بس المقاطعة واجب، لان السدود التركية جففت اراضينا. حبي اطلع، ترى عصبتنا، شو تفيد مقاطعتك؟ وهنا أنا واجب صار، يا من تسألون، قاطع بلد طماع ما يكي يرجعون. ترى انت طوختها، افجك اذا ما تطلع والله، ودوا غير هذا ما اجيب لان بي بونطات. اكسرها براسكم اليوم. مخرجنا، لو سمحت طفي الكاميرا، لان اليوم اريد افلش راس هذا القرد. مسوي روحك تعبان ابو الجون صديقي. تقول علي قفاص وانا ابو قفيصه؟ يلي لا ادعت قفيصه. انت مو مريض الا خلي القانون بحقك. يلحقوني يا اجا غضبان، ارفع ايدك ويلك الامان. شو العوديل يا معود؟ جيتك جيتك. السجن والليل والتوقيف يعرفني، والسيف والرمح والدونكيات والألم. الموت حلو. امسين خلصتني. ايش بيكم وياه؟ احكوا لعسيبكم بالصارمي هذا. الصيدلي كسر ذيلي بالنص. اليوم اشلع خشمك، صدق سويتها؟ احكي. اي صح، ولا ردت اخلص القرد من ايده ضربني حبي. والله شكلك تكذب، بس وين شايفك ما ادري. هذا ابو قفيصه خبير خبطات وتاجر على اساس. الله لا ينطيك، انت تبيع لي ملكة مقصوصة 5 قصات على اساس مكفولة، والله لا طلعهن منك اليوم. هذا الصيدلي اقول له ما اريد ادوية تركية لان مقاطعة دماغ البشة، يقول لي الا تاخذه ضرباني. انت ابو عوينات الفقر، الحكي الصدق لو لا؟ يعني انا قاطع المي ولا تراك، ادري شنو ذنبي؟ هسه عرفت، بس سمعت راح يفتحون المي. حتى لو فتحوا لازم يتأدبون وما ياخذون ماينا على مود النفط. انت احسنت ابن اخوي، يلا نفلت لو عندك خطاب وطني بعد. بس بقت شغلة واحدة، خو ما يرجعكم شي. سنوني توجعني. لعد من فرج سنونك راح اسد المي بالتوقيف، تمام؟ صح قرد، بس الماي حق لليده، والراد تركي عود خليه يفيده. يلا غضبان مشينا.